الغابة السمراء من حولي يغلفها الضباب، تهب السيادة للقوي ومن له ظفر وناب، وأنا وراء الخيل تطلبني الأسنة والحراب، مترقب للهول يرعش في يدي هذا الكتاب. فمن البقاع النائية خلف السهول الدامية أزجي إليك الشوق دفاقا وأبعث بالحنين، متمنيا أن يرجع الماضي الجميل وتذكرين. كانت لنا دنيا تجملها الوداعة والسكينة، الريف والمرعى النضير وربوة الحب الأمينة، وسرورنا الوثاب في يوم الذهاب إلى المدينة، والآن حيث خناجر الثوار تلمع بالضغينة. أحيا لتقتيل الشيوخ في كل زاوية وكوخ، ويداي تغمس كل يوم في دم المستضعفين الثائرين على القيود وسطوة المتجبرين. ومع المساء تزلزل الأحراش دقات الطبول، وترن أنغام الدمار على الروابي والسهول، ومراجل الأحقاد تغلي في المراعي والحقول، وأمام عشد الزاحفين تفر أسراب الوعول. حتى إذا صرخ النذير ودنوا من السور الكبير، جنت بنادقنا وخاضوا نارها متقحمين، فإذا النصال تلفنا من الشمال ومن اليمين. اليوم كنت مع الجنود أسير في المستعمرة، شاكي السلاح وكل شبر تحت رجلي مقبرة، فتدفقوا من جوف أكواخ هناك مبعثرة، طلعوا علينا في مناجلهم وكانت مدخرة، دوى بها صوت الرصاص وتعذرت سبل الخلاص. ووددت لو ظفروا هناك بقائد الشحم الأمين، ذاك الذي ألف التثاؤب خلف مكتبه الحصين، ورجعت محموم الفؤاد وقد تأجل مصرعي، وذراعي الدامي تجلد ثمنا بمدفعي، وفقدت بالميدان صغرتك التي كانت معي، وفقدت إحساسا جميلا كان يملأ أضلعي. أحسست أني صرت وحشا أو لا أقصر عنه بطشا، والفرق أن الذئب لا يودي بذئب في كمين، وأنا أنا الإنسان أقتل أخوتي في كل حين. ويسيل فيض الذكريات إذا جلسنا للسمر، هذا يحدثنا عن العشاق في ضوء القمر، وسواه يسخر من أسى الدنيا وأطماع البشر، وأنا أحن إلى ليالينا وما قبل السفر. وتدفق الأمل الحبيب في نضرة الوادي الخصيب، وتدور عيني تسأل الأصحاب في صمت حزين عن غاية جئنا لندركها قساة معتدين. أوليس يكفينا لكي نحيا نتاج المزرعة، حتى أصب على أخي صوت العذاب الأخضع، ويقض حين المضجع وأقض حين المضجعة، وأعيش مغتربا أنا بين الرماح المشرع. يأتي الطعام إلى فمي مرا تلوث بالدم، وأصوغ من آلام قوم جنة للمترفين الحالمين، وثورة البركان تهدر من سنين. فإلى متى يستعذبون البغي في ليل الجراح؟ قولي لهم لا تغمضوا الأبصار عن ضوء الصباح، لا توصدوا الآذان قد دوت أناشيد الكفاح، لن نسكت الصوت القوي بما لدينا من سلاح. وأنا إذا عاد الجنود سأعود، أرجو أن أعود، ولربما تأتيك أنباء عن المتمردين من يقرؤون ويسمعون الموت للمستعمرين.